السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم غراكونور تي في. أجي تعلم الفرنسية ودرس جديد. Notre leçon d'aujourd'hui est les compléments facultatifs. Les compléments circonstanciels. شنو كنقصدو بلي compléments facultatifs؟ كما قلنا هذاك المفاعل الثانوية، يعني ماشي أساسية، ماشي إسونسيال كما شفنا مع الكومبليمون دوبجي ديريكت. كومبليمون دوبجي انديريكت، يعني هذه ثانويه يمكننا نديروها، يمكننا نستغناو عنها، وغادي نشوفوا علاش كنسميوها فاكولتاتيف من خلال الشرح. لي كومبليمون سيركونستانسيال، كاين بزاف ديال لي كومبليمون سيركونستانسيال والانواع ديال لي كومبليمون سيركونستانسيال. الان غادي نشوفوا البارتي واحد، يعني الجزء الاول. نشوفوا الجزء الاول، لان الدرس كما قلت لكم في لي كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت يعني خص يداروا على اجزاء ما يمكن لنا الدروس فيهم بزاف ديال الحوايج، خصنا نقسموهم بحال تفهموهم. دونك لي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون دو ليو دو مانيير. اذا في هذا الفيديو هذا غنتعرفوا على ثلاثه الانواع ديال لي كومبليمون سيركونستانسيال. دو طون، complément circonstanciel de temps CCT, complément circonstanciel de lieu CCL, complément circonstanciel de manière CCM. إذا هذه C كتعني complément، C circonstanciel، T temps. الأخرى lieu والأخرى manière، يعني le temps هو الزمان، هو الوقت، le lieu المكان، ولا manière يعني الطريقة التي نقوم بها بالفعل. إذا ملي كنقولوا لي كومبليمون سيركونستانسيال يعني لي سيركونستانس اللي وقعوا فيها، اللي تم فيها الفعل، يعني الظروف اللي وقع فيها الفعل. إذا الحدث وقع لنا، شنو هي الظروف؟ شنو هو المكان اللي وقع فيه الحدث؟ شنو هو الزمان اللي وقع فيه الحدث؟ شنو هي الطريقة اللي وقع بها هذا الحدث؟ دونك سو سون لي سيركونستانس دو فيرب، سو سون لي سيركونستانس دو فيرب. هذه هي كتعني لي سيركونستانس سيركونستانسيال، يعني الظروف، يعني اللي كما كنقولوا في اللغة العربية ظرف مكان وظرف زمان. ظرف مكان وظرف زمان. هنا في الفرنسية كنقولوا لي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون دو ليو، وعندنا هنا دو مانيير، يعني غادي نشوفوا من بعد الفرق ما بين هاد لي كومبليمون. Observons cette phrase. نبداو بهاد لا فراز هادي. Mon père achètera une nouvelle voiture demain. Mon père achètera une nouvelle voiture demain. Donc c'est une phrase verbale. دائما اللي كيسهل علينا العمل باش نفهموا لي كومبليمون او نقلبوا على لو جروب فيربال، ولا خصنا نشوفوا لو فيرب، نشوفوا الحدث شنو وقع في هذه الجمله، لانه هو اللي اساسي. دونك نقلبوا على لو فيرب. دونك لو فيرب سي اشيتور، دونك سي لو فيرب. دونك ملي كنحددوا لو فيرب كيجينا سهلا، كما شفنا في الدرس ديال الجروب نومينال سوجي والجروب فيربال، كيجينا سهل اننا نحددوا لو جروب نومينال سوجي، يعني الفاعل، شكون اللي قام بهذا الفعل، وشنو هو الفيرب والاشياء اللي كتعلق بلو فيرب، لو جروب فيربال. اذا اون فوا كنحددوا لو فيرب كيجينا سهل اننا نعرفوا لو جروب نومينال سوجي. دونك شكون هو اللي شرا؟ كنطرحوا السؤال بكي، شكون هو اللي شرا؟ دونك سي مون بير كي a acheté ولا كي achètera une nouvelle voiture demain. دونك سي لو، ثم كيجي من لو فيرب وداكشي اللي ما كنسميوه لو جروب فيربال. عندنا هنا لو جروب نومينال سوجي، وعندنا لو جروب فيربال. عندنا لو جروب نومينال سوجي وعندنا لو جروب فيربال. تري بيان. دونك هاد لو جروب فيربال شفنا الكومبليمون دوبجي ديريكت، قلنا باش كنطرحوا السؤال اما بكي او بيان كوا، اما بكي او بيان كوا. دونك مون بير اشوترا كوا اون نوفيل فواتور. هذه راه مراجعه ديال الدرس باش يمكننا نفهموا لي كومبوزون ديال لا فراز. غير كنديروا واحد المراجعه، ودائما كنصحكم انكم ترجعوا للفيديوهات اللي سبقوا، غير باش كنديروا التذكير حتى اللي ما كانش عارف يعرف معنا، ويمكن له يرجع للفيديو باش يفهم مزيان. دونك مون بير اشيترا كوا، اشيترا اون نوفيل فواتور. بقات لنا داك الكلمه ديال دومان. شنو كنقصدوا بدومان؟ هي غدا. اذا شنو كتبين لنا هاد دومان؟ اذا الى وقفنا عند مون بير اشيترا وسكتنا، اذا كتبقى الجمله غير تامه. اذا خصنا شي كومبليمون ضروري. دونك هذاك هو الكومبليمون دوبجي ديريكت، سو سون دي كومبليمون اسونسيال. وقفنا عند اون نوفيل فواتور، مون بير اشيترا اون نوفيل فواتور، راه مفهومه، يعني في المستقبل الاب ديالي غادي يشري واحد لا فواتور. انا كنزيد نوضح
Hein, c'est pour enrichir, c'est pour bien comprendre les circonstances اللي غادي يقوم بها الاب ديالي بهذا الفعل هذا. اذا كنزيد نوضح الزمان، كنزيد نوضح الزمن غدا. اذا هذه الظروف اللي غيوقع فيها الفعل هي ce sont les compléments circonstanciels de temps. C'est un complément circonstanciel de temps. اذا c'est un complément facultatif. يعني ماشي اساسي بحال complément d'objet direct. لا، هذا راه facultatif. يمكننا نخليوه، يمكننا نحيدوه، يمكننا نديبلاسيوه. il est déplaçable. ماشي بحال complément d'objet direct. ما يمكنناش نهزو داك لا فراز اون نوفيل فواتور ونجيبها لقدام. لا، كيجي واحد الركاكه في الاسلوب. اذا كتبدل يمكننا نديبلاسيو الكومبليمون دوبجي ديريكت، ولكن بواحد الطريقه اخرى. بينما كومبليمون سيركونستانسيال دو طون يمكننا نديبلاسيو كما غادي نشوفوا في على توالي الشرح. ندوزو دونك نشوفوا شنو هو الجواب اللي كيجاوب لنا هنايا. كون، متى الاب ديالي غادي يشري لا فواتور. كون quand mon père achètera une nouvelle voiture. Ou quand ton père achètera une nouvelle voiture. Mon père achètera une nouvelle voiture demain. إذا متى السؤال كنسولو به على الزمن. إذا في الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون elle répond à la question quand. كيجاوب لنا على la question quand. متى. نشوفوا هاد الجملة هادي. Demain mon père achètera une nouvelle voiture. إذا قبيله فين كانت داك دومان؟ كانت في الاخر ديال الجمله. دابا شنو درنا لها؟ جبناها للاول ديال الجمله. اذا واش المعنى ديال الجمله تبدل؟ لا. اذا بقى هو. اذا عندنا لو فير، عندنا لي جروب نومينال سوجي، جروب فيربال، عندنا الكومبليمون دوبجي ديريكت كيبقاو في هذا الترتيب هذا. ولكن بالنسبه للكومبليمون سيركونستانسيال دو طون اون بو لو ديبلاسي، بمعنى انه ماشي كيجي دائما مور الفعل. يقدر يجي في البدايه ديال الجمله، يقدر يجي في النهايه ديال الجمله مور الفعل. نشوفوا دونك إلي ديبلاسابل كوم إلي سوبريمابل. يمكننا نستغنيو عنه، ما يمكنناش كاع نديروه كاع. الا قلت لك مون بيغ اشيترا اون نوفيل فواتور راه مفهومه على انه غادي يشريها في المستقبل. غير زدنا داك دوما علاش؟ باش نزيدو نوضحو فوقاش. لان كنقولوا غادي يشري يعني في المستقبل، يعني اما غدا ولا الشهر الجاي. اذا كنزيد انا نوضح وصافي، غير باش نزيدو نيكسبليكيو لي سيركونستانس ديال لو فيرب. دونك إلي ديبلاسابل، يمكننا نديبلاسيوه اما نحطوه في الاخر ديال الجمله او في الاول ديال الجمله، او كما غادي نشوفوا هنايا يمكننا نوضعوه في وسط الجمله. اذا لي كومبوزون ديال لا فراز دائما عندنا هما مون بيغ اشيترا. دابا فين درنا الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون؟ فين جا؟ اذا جبناه مباشره بعد الفعل، جا ما بين لو فيرب والكومبليمون دوبجي ديريكت. اذا شفنا على ان يمكننا نوضعه في الاخير ديال الجمله، يمكن لي يكون في الوسط الجمله، يمكن لي يكون في اول الجمله، بدون ما المعنى ديال الجمله يتغير، بلا ما يتغير المعنى ديال الجمله او اللي يتبدل هو في الشكل ديالو. اذا كيبقى واخد نفس الشكل، يمكننا نحطوه في الاول، في الوسط، او في اخر الجمله. دونك الي ديبلاسابل ويمكننا نستغنيو عليه بصفه نهائيه. الي سوبريمابل، اون بو لو سوبريمي سون que la phrase perd son sens. يعني كتبقى الجمله كتحافظ على المعنى ديالها. اذا ودائما كيجاوب لنا على السؤال كون، متى. نشوفوا مثال اخر الان. une autre phrase. Ma mère prépare le déjeuner dans la cuisine. اذا دائما عندنا لو فيرب. لو فيرب باش كنحددو شنو؟ باش كنحددو لي جروب ديال هاد لا فراز. كيعطينا لو جروب نومينال سوجي، شكون هو كيبريبار؟ سي مامون، دونك سي لو جروب نومينال سوجي يعني الفاعل. دونك وعندنا لو جروب فيربال. هاد لو جروب فيربال مناش كيتكون؟ عندنا من لو كومبليمون دوبجي ديريكت. باش عرفناه؟ مامون بريبار كوا. دونك جو بوز لا كيسيون بار كوا، il répond à la question quoi. donc le déjeuner c'est un complément d'objet direct. يمكن لكم ترجعوا للدرس ديال لي كومبليمون اسونسيال باش تفهموا هاد الشيء. عندنا واحد الكلمه اخرى او ولا كلمات اخرى، دون لا كويزين، اذا في المطبخ. اذا شفنا دابا عاد الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون كيعبرنا على الزمن. لا كويزين واش تعبرنا على الزمن؟ لا، اذا كتعبرنا على ايش؟ على المكان، لو ليو. دونك سي ان كومبليمون سيركونستانسيال يعني ظرف مكان. دونك سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. اذا شفنا لي كومبليمون سيركونستانسيال قلنا كيجيو كيبينوا لنا
الظروف اللي كيوقع فيها الفعل. اذا شفنا مع دومان يعني الزمان، مع لا كويزين غادي يكون عندنا هنايا المكان لو lieu. Donc c'est un complément circonstanciel de lieu. C'est un complément circonstanciel de lieu. كما شفنا مع الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون، قلنا على انه يمكننا نستغنيو عنه سوبريمابل. il est supprimable, on peut le supprimer ou bien on peut le déplacer, il est déplaçable كما غادي نشوفوا فهاد مع هاد هو هذا. قبل ما ننسى، اذا يجاوب لنا على او. دونك maman prépare le déjeuner ou la ou prépare la maman le déjeuner بحال هكا. اذا اين كيجاوبنا على السؤال اين يعني او بداك اكسون. غادي نشوفوا الان الخاصيات اللي طبقناها على الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون واش كتطبق حتى على ديو دو ليو. اذا حنا فين جبنا داك الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو؟ عندنا لو فيرب، عندنا لو جروب نومينال سوجي، لو جروب فيربال، عندنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا فين مشى دابا الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو؟ اذا كان في الاخر، في المثال الاول كان في الاخر. دابا فين ولا في اول الجمله. واش المعنى الجمله غتفقد المعنى ديالها، غيتبدل المعنى ديالها؟ واش هذاك الكومبليمون سيركونستانسيال تبدل الشكل ديالو؟ اذا لا. دون لا كويزين، في المطبخ امي تعد الغداء. اذا دون لا كويزين، اذا ما تبدل حتى شي معنى. دونك سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو كي ريبون على لا كيسيون او اين، كيجاوبنا على السؤال اين. دونك الي ديبلاسابل يعني يمكننا نغيروا له المكان، الي سوبريمابل يمكننا نحيدوه كتبقى لنا المعنى كيبقى هو. غير كنزيدو نوضعوا هاد لي كومبليمون فاكولتاتيف الثانويه باش كنزيدو نبينوا الظروف اللي وقع فيها الفعل فقط. يمكننا نحيدوهم، يمكننا نخليوهم. غنشوفوا فين غادي نردوه دابا. اذا ولا هنايا في وسط الجمله. اذا ها لو فيرب، لو فيرب، عندنا لو جروب نومينال سوجي، لو جروب فيربال، عندنا الكومبليمون دوبجي ديريكت ديالنا كيبقى هو. اذا فين ولا عندنا الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو؟ ولا في الوسط ديال الجمله. واش تبدل المعنى ديال الجمله؟ لا. امي في المطبخ تعد الغداء. اذا المعنى كيبقى هو. لا فراز n'a pas changé de sens. Donc les compléments circonstanciels facultatifs يعني de temps, de manière, de lieu, ils sont déplaçables. يمكننا نديبلاسيوهم، يمكننا نحيدوهم. مفهوم؟ هذا هو الفرق ما بين كومبليمون دوبجي وان كومبليمون سيركونستانسيال. هادوك هما لي كومبليمون دوبجي سو سون اسونسيال، ضروري باش يبان المعنى ديال الجمله. بينما الكومبليمون سيركونستانسيال هادوك كنزيدوهم باش كنزيدو نوضحوا المعنى فقط. يمكننا نحيدوهم، يمكننا نبدلوا لهم المكان ديالهم. دونك سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. بقى لنا المثال الثالث ديال كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير. اذا دائما عندنا لو فيرب. باش هاد الفيرب علاش كنقلبوا عليه دائما في الجمله؟ باش نحدوا لي جروب ديال لا فراز، لو جروب نومينال سوجي، لو جروب فيربال، لو جروب فيربال. دونك عندنا لو فيرب. غنسول السؤال مون فرير كوندوي كوا. مون فرير كوندوي كوا. Donc, il conduit sa voiture. Donc, je vais dire sa voiture. Donc, c'est un complément d'objet direct parce qu'il répond à la question quoi. ماشي à quoi ou de quoi. كما شفنا. ولا إذا لا. إذا il répond à la question quoi. بقات لنا prudemment. prudemment هي بانتباه يعني بتروين إذا mon frère conduit sa voiture بشوية عليه. مفهوم؟ إذا هنا شنو كنبين؟ واش كنبين لك الزمن؟ فوقاش كيسوق، فوقاش يقود السياره؟ لا. واش كنوريك المكان؟ لا. كنوريك الطريقه، لا مانيير دون il conduit la voiture، يعني الطريقه اللي كيقود بها السياره. اذا يقود بشويه عليه. اذا برودامون يعني كياخذ يعني منتبه. اذا برودامون غير بشويه عليه. اذا كيورينا الطريقه. ويمكنناش نقولوا له lieu ولا temps. Donc c'est un complément circonstanciel de manière. C'est un complément circonstanciel de manière. La manière هي الطريقة. Donc c'est un complément circonstanciel de manière. Donc هاد شنو هو السؤال اللي كنطرحوه باش نعرفوا الكومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير؟ كومون، كيف، يعني الطريقة، الحالة اللي كيسوق بها السيارة. برودامون. إذا
كيصوب بتأني، يعني غير بشويه عليه. اذا كنجاوبوا على السؤال كومون، كيف. دونك هادو هما لي تخوا لي التيب ديال الكومبليمون سيركونستانسيال. مازال كاين دو بوت، كاين دو مويان، كاينين بزاف لي كومبليمون سيركونستانسيال غنشوفوهم في قادم الفيديوهات. اذا كاين داكشي اللي طبقناه على الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون دو ليو كيطبق حتى على ديال كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير. شنو هما؟ اذا عندنا هنايا لو فيرب كيما القاعده، عندنا لو جروب نومينال سوجي، لو جروب فيربال، كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا فين كان قبيله عندنا برودامون كانت عندنا في الاخير ديال الجمله. اذا شنو ولات في الاول ديال الجمله. دونك الي ديبلاسابل، يمكننا نديبلاسيو بلا ما تبدلنا المعنى ديال الجمله. بمعنى انه ملي كيتطرح لي شي سؤال وكيقول لك قلب لي على ان كومبليمون سيركونستانسيال دو طون ولا دو ليو ولا دو مانيير، ماشي غتبقى تشوف دائما مور لو فيرب ولا في الاخر ديال الجمله. راه يقدر يكون في الاول ديال الجمله او في الوسط او في الاخير ديال الجمله. اذا شنو كيبقى لي؟ انني ملي تكون عندي لا فراز كنبقى نطرح الاسئله، نبغي نجبد لي كومبليمون او لا نقلب على السوجي او نقلب على لو فيرب، كنبقى نطرح اسئله. ضروري خصني نخدم العقل ديالي ونطرح اسئله. اذا ملي كنبغي الكومبليمون دو ليو كنقولوا او، دو مانيير كومون، دو طون او. ان كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت كنقولوا اما دو كي، ا كي ولا كوا ولا دو كوا. اذا نتعلموا اننا نطرحوا الاسئله، ما نبقاوش نشوفوا داكشي غير هكاك بعينينا وكنسى نجاوبوا يخرج عندي. لا، خصني نبحث عليه، خصني نقلب وتكون عندي واحد الطريقه انني نتعرف على لي كومبليمون. دونك الي سوبريمابل كومبليمون سيركونستانسيال سوبريمابل، يعني يمكننا نحيد ديبلاسابل، يمكننا نغيروا له المكان ديالو بلا ما يتغير المعنى ديال الجمله، بلا ما يتغير المعنى ديال الجمله. دونك سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير. راه حنا جبناه في الاول ديال الجمله، كان في الاخر جبناه في الاول، يمكننا نوضعوه في الوسط، يمكننا نوضعوه في الوسط. كنتمنى ان الشرح يكون واضح وتكونوا فهمتوا هاد الامور. الان غادي نمروا لي زيكزارسيس كما القاعده. كلاس سي زيكسبرسيون دون بون كولون. عندنا دي زيكسبرسيون كيدلونا اما على المكان او الزمان او الطريقه. لان هاد لي مو هادو او سومي depuis 3 jours avec soin ce soir en montagne dans la forêt demain rapidement. اذا هادو غادي نوضعوهم في الجدول. كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو غنكتبو الجهه ديال دو ليو. كومبليمون سيركونستانسيال دو طون غنوضعوهم في الجهه ديال دو طون ou bien de manière. La deuxième question souligne le complément circonstanciel et écrit son nom. إذا واش complément circonstanciel de lieu, de temps ou bien de manière. عندنا لي فراز هما قدامكم، غتقلبوا على الكومبليمون سيركونستانسيال، سطروا عليه وقدامو تكتب واش دو طون دو ليو او بيان دو مانيير. اذا خذوا الوقت ديالكم، حاولوا انكم تقراو الجمل وتفهموا الجمل. حاولوا انكم تقراو وتفهم الجمله. راه الا ما فهمتيش الجمله ما يمكنلكش تجاوب. اذا قلنا كنقولوها ونعاودوها، ضروري انكم خصكم تقراو، توسعوا المدارك ديالكم، الرصيد اللغوي ديالكم تنميوه باش يمكن لكم تجاوبوا بشكل صحيح. خذوا الوقت، وقفوا الفيديو ونمروا للتصحيح من بعد. Maintenant on passe à la correction. إلا شفنا au sommet، راه تما ناقصه واحد الطي. au sommet en montagne dans la forêt. au sommet يعني في القمة، en montagne يعني الجبل، dans la forêt في الغابة. إذا هادو كيدلونا على le lieu. depuis 3 jours ce soir demain، هادي واحد 3 أيام، هاد المساء غدا. هادو كيدلونا على لو طون. avec soin برفق غير بشويه، rapidement بسرعه. هادو كيدلونا على لا مانيير اللي كان نقوم بها بالفعل. souligne les compléments. عندنا le pétrolier a perdu son chargement dans la mer. dans la mer تما داك لو بدلوها dans la mer. donc le pétrolier a perdu son chargement dans la mer. donc ناقلة النفط فقدت الحمولة ديالها في البحر. إذا la mer donc c'est un complément circonstanciel de lieu. lentement ببطء. la grue soulève les poutres يعني الرافعة كترفع الأعمدة.
إذا c'est un complément lentement يعني غير بشوية. C'est un complément circonstanciel de manière. Le lapin rentre dans son terrier. الأرنب يدخل في المسكن ديالو الجحر أو شنو كنسميوه. C'est un complément circonstanciel de lieu. Je me baigne le soir. كناخد الحمام في المساء. Donc le temps كيبين على le temps. Donc la chatte alourdit rapidement ses petits. Donc rapidement, c'est un complément circonstanciel de manière. Chaque dimanche, je vais à la pêche avec mon père. Chaque dimanche, كل أحد. يعني c'est un complément circonstanciel de temps. كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوا. بالنسبة لكاين شي مرات كيكونوا شي أخطاء غير ديال اللافخاب. إذا ما تنساوش أنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وشكرا على الانتباه.